السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم يحيى عصام في مقطع جديد وحلقة جديدة من لعبة ماينكرافت في سيرفر شوركر كرافت، الحلقة الثانية. أنا توني طبت السيرفر ورا ذيك الحلقة، البارحة نزلت لكم، وشكرا شكرا على الدعم. ما ذيك الحلقة قلت هنزلها رأسا نزلتها وجايتني هدايا هدايا قاعدة افتحها وياكم، وأول هدية حتى الاسم ما مكتوب. بسم الله، لأن يعني رجوعي بالسيرفر طوني هدية. بسم الله، طوني التطوير كاملة. حلو حلو، هدية، شكرا. هدية طاني اياها. شنو هي؟ شنو هم هدية ثانية؟ يوبي ايش رهيبة! 8 بلوكات، 8 بلوكات وستاكين firework elytra. هذا المكان البارحة هاي أخذت هذول القرويين وحطيتهم tag، لأن وهذا محلنا الأول راح يكون بهذا الشكل. هذا راح لأن محلنا راح يكون بإذن الله firework. هذا إذا أنتم متابعين ذيش السلسلة، أما شركة الموسم الأول فتحت الربح، لأن ما يعني ماكو لوني سويت، لقيت طريقة أشتري منها ال compounder وأسوي مزرعة قصب سكر، farm قصب سكر. منين أجيب ال emerald؟ هاي من هنا. هذا الخشب أشتري أحلله أسوي ستيكات، والستيكات تقايض من قروي السهم اللي حجيبه، وحطيها emerald، وهذا يعطينا compounder. لو هشتري مثلا خشب من المحل ب2 diamond stack، لو هاي اخي شوف. بس والله شباب الاشياء رهيبة اليوم. اليوم يعني حقا لازم نسوي دروع diamond او فشي، يعني نريد نسوي دروع diamond او فشي، يعني لان اليوم حلقة طويلة جدا، يعني حيظل لك هاي نستلو عصير، لأن يعني الحلقة تقريبا فوق 30 دقيقة. خلينا نلبس ال elytra. أول شغلة خلينا نروح هاي أول شغلة هاي نروح نجمع لنا شوية، لا أول شغلة هاي هسه خلينا نسوي لنا دروع، خلينا نسوي لنا دروع كاملة متكاملة. يا شباب لازم نسوي لنا full armor. خلينا نحلل دقيقة، خلينا نحلل البلوكات. قلنا هاي بعد ما نستعملها شوية راح يصير فيها صعوبة. لا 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 باليد مو mouse و keyboard، حلل كله. حتى يمكن راح نشتري شوية أشياء من ال spawn. وهذا حاني قلت لصديقي اشتري من اشتريت هاي name تاجات 2، ها اشتريت name تاجات 2 وحطيتهن، بس ما دفعت له فلوس، قلت الا وياكم ادفع له فلوس. هاي صرت عندي اني full armor diamond. دقيقة خلي هذا ال shulker هسه يمك ونشوف شنو بنا محلات من البارحة لليوم. يقول بانين محلات هواية، نحطهن. لا هذا هنا نخليه. اصنع لك سيف لو منه يب. راح اصنع سيف و shovel. اروح على ال spawner، ادفع ما ادري ايش قد واجمع شوية XP. وعندي هم طريقة لل XP اقول لكم اياها بعدين. انا هذا shulker اخلي بيه الشغلات النادرة، يعني لحالة التطوير، لا لحالة التطوير خليها هنا، والورد خليه هنا، هذا هنا خليه، لا خليه هنا، هذا اذا ما يكفيني firework يمكن هذول غير صانعين. دقيقة، احط ال emerald، احط ال emerald، ال diamond حطه، اجيب هذا. اي، ترتيب ال inventory مزعج، مزعج الى درجة. Shulker هسه ما احتاج، آلة تطوير ما احتاجها. والورد، الورد، الورد، الورد ما احتاجها. أوه. هاي هسه انتقال صار شوية سريع بين، يعني احنا خلينا نروح نشوف لل respawn. لا لا، اصبر، من نطلع لل respawn؟ منا نطلع؟ مع هاي معود اطير، ما من هنا، بال click ايسر. دقيقة، مين؟ من هنا هيجي نطلع. ابوجي يطلع بوجهك هيك، مو هاي معود، معود يا عاد عند العالم. مين؟ اصبر، مين يا من انا؟ مدير، hello يا رند العالم. شباب، هاي معود، اي هاي اقول شباب، يعني مثلا وين تروح ال spawn؟ من هنا روح 120. إيه، يقولون بانين محلات. شنو؟ شنو بالنص؟ هذا محل شنو؟ شنو هذا محل؟ شنو؟ لا لا لا، يا لا لا، شنو هاي؟ كل كتاب 10 diamond، حلو، عنده هواي كتب مبين. هذا محل كتب، هذا محل gold، اي هذا محل gold. والله هاي من هذا ال gold هذا؟ والله ب35 diamond، اي واحد ب5 diamond، ما غالي والله، يعني شباب شوية بيغلى. بس هذني المحلين يمكن هذا شنو هنا؟ يعني كل قلب 64 بلوكة diamond. صحيح شباب، نسيت اقول لكم، ترى احنا هم هاي قلوب، يعني مثلا يصير 11 او 12 او هاي، يعني نقدر نتنافس ونشتري قلوب. احنا هسه ردنا منا نشتري، ايش نشتري من هنا؟ هاي خلينا نعطي الفلوس ال30 دايموندة. ها هم هذا، لا اصبر، 30 diamond، اشيل هذا، لا، 30، اصبر، لا اعطيها هيك. هاي نرجعها وندفع هاي مال حبتين بين حبي مرة ثانية. هاي 30 diamond راحت خالي بلاش والله، يعني صعوبة صعوبة صعوبة. اي شباب، هسه خلينا ناخذ هذا القصب السكر لان يراد نعمد المحل. هسه يعني جراد نعمد المحل شلون؟ بالاول ايش قلت اني؟ ها اصبر، من نطلع؟ اي صحيح صحيح. موت بس تخير يرندل العالم ترندل. هاي قريتنا، إيه تقريبا هو بصفنا. هاي هذا بيتنا، يعني والله هاي هنا. إيه لا اصبر، ازرع القصب السكر، هذني 6. هسه عمود بحلقة الجاية، وبهاي الحلقة راح اهفك اجمع لي كثير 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 من عناينهم. شنو ذبها؟ يعني هسه اني الموارد ما مجمعها مال المحل، ماما، يعني قصدي ال concrete. شلون راح اجمع ال concrete؟ ماكو اي محل يبيع concrete. راح اتفق ويا واحد من اصدقائي هني. شباب، مشكلتي ما عندي diamond هواي، بس 27 diamond. خلينا نشوف بيش يبيع ال slab ال concrete الي يعني هو عنده الوان واشكال، بس بعدنا ما بين المحل. انا اشتري منه هنا. يقول ايه، نبني محل ال firework وياكم. هسه هاني راح اروح اجيبه واجمع شوية قصب سكر. ها، بجمع شوية قصب سكر وارجع لكم. جي شباب، خلصنا المحل. هاني خلصت المحل. بعد واحد، اثنين، ثلاثة. هذا محل ال firework خلصته، وجمعت firework وقصب سكر سويتها. يعني دي شباب، خلصت للمحل، يعني هو تقريبا شبيه للهاية. وجمعت اربع shulker ات. هذا، وهذا، لا، اصبروا شباب، وهذا ال shulker وهذا ال shulker. كله اتقايض واروح قصب سكر حتى يبقى هاي كلها مليان. وراح يكون السعر، ما عندي خشب، خلينا نروح نجيب خشب من منطقتي. وراح يكون السعر ال stack ب2 diamond. لا لا لا، ها، هاي هاي ماشي. لا لا لا، ويلي، هاي جمع ليش كم خشبة. هاي مال صندوق، وهاي مال sign. هاي جمعت ثمان خشبات. اسوي هيك، هاي crafting table. اسوي شوية stick. حلل الخشب النوب. هاي سوينا sign وفي crafting table. اها، ونقول له هم هيجي ونقول له اوي. تقريبا بلكت يعني بي حلو، بس بي حلو ما بي حلو. وعندك هنا راح احط ال shulker هنا، هذا مال الدفع، بس خلي احطه عدل. لا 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 لا، وقع، خرب. يلا تعال. شلون ورطة، خرب انساني. مين اطلع؟ هذا كله مغلف. انت متوازي تطلع. لا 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 لا. اي، دقيقة دقيقة دقيقة. اوه، ما ايش طالع ترى، بس اي ها، حتى ال shulker لا يوقع. ابني واري غطيهن. اصبر، هاي شلون هسه كسر هاي. اها، اخبي المي وارجع اسوي. اها، وهنا هاي، هنا حمرة، هنا حمرة، هنا احط ال shulker. وهاي هنا سويت sign، هاي هنا سويت sign، حطيت راح اكتب كل stack. لا، اصبر شباب، حطينا السعر 1 stack 2 diamond، ويعني مستحيل ما يخلص. ها، هاي الكمية مستحيل ما تخلص. تكونوا ب server. هاني صرت أغنى واحد بيهم، وهذا الشيء القليل من 10، مو مثل ذاك ال server الناسي شلون أسوي. وبس شباب، لهنا انتهينا هذا الفيديو. لا تنسوا تطقونا بأحلى like واشتراك، وانشروا المقطع في كل مكان، وسلام.